والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نكمل معاكم الأجهزة المنزلية زي ما وعدناكم إن شاء الله. النهاردة هنتكلم على المكنسة الكهربائية. المكنسة الكهربائية جهاز مهم جدا في كل بيت، ولازم نعرف إزاي نستعمله الاستعمال الصحيح، طريقة الاستعمال الصحيح للجهاز المكنسة الكهربائية. وبعد كده هنتكلم شوية في الأعطال أو في الصيانات بتاعتها. الحلقة دي كلها إن شاء الله هتبقى على المكنسة الكهربائية. المكنسة الكهربائية ليها عدة طرق في تركيبها وفي استعمالاتها. إن كنا بنشتغل على المكنسة عشان خاطر نكنس بها باركيه أو سيراميك، أو نشتغل نكنس بيها سجاد، أو نشتغل ننضف بيها ستاير، أو ننضف بيها أركان في الجدران. فكل حاجة لها قطعة بتشتغل عليها، إن كان المشط أو الجزء الرفيع اللي بينضف الستاير أو الفرشة. كل جزء له تركيب وله طريقة في شغله، ما ينفعش أركب جزء مكان جزء. بالنسبه للشفط، والناس كتير جدا بتتكلم على الشفط، اكتر حاجه تهم الناس في المكنسه دي، اكتر حاجه انا هتكلم عليها. ايه اللي بيبدا في الشفط، وايه اللي بيقوي الشفط في المكنسه، وايه اللي ممكن يسخن الموتور ويحرقه، وازاي انا احافظ على الموتور بتاعي، وتعرف انا عندي مشكله في الموتور ولا لا، الصوت بتاع المكنسه بيعلى ازاي وبيوطى ازاي، وايه اسباب عليه الصوت، الكيس بتاع المكنسه ايه مشاكله وسلبياته، ايه اللي المفروض انا انضفه ازاي، لما يتقطع المفروض اتصرف فيه واعمل فيه ايه عشان ارجع اعالجه تاني، واجيب كيس ازاي نفس النوعيه بالظبط. كل الكلام ده هنتكلم عليه ان شاء الله. وقدامنا المكنسه دلوقتي هنبدا نشرح عليها. المكنسه اللي قدامنا اهي هنبدا نشرح عليها دلوقتي. اول حاجه في المكنسه هنتكلم عليها، نبدا من المكنسه نفسها. المكنسه نفسها فيها عده مفاتيح هنبص عليها. اول حاجه خالص بالنسبه للمكنسه، ادي مفتاح اللي انا بشاور عليه بالليزر ده مفتاح الباور، مفتاح الباور اللي هو اون اوف، تشغيل او ايقاف. المفتاح اللي في النص ده يعتبر بيشتغل من هنا، من المينيمم الى ماكسيمم، بنفس الطريقه ديت، مينيمم اعلي لحد ماكسيمم، اللي هو المفتاح ده بيروح ويجي. في بعض المكانس موجود في هنا 3 مفاتيح سرعات، بيبقى مفتاح ايقاف وتشغيل، 1 2 3 3 مفاتيح في الاماكن دي كده عشان السرعات عالي وواطي. والمفتاح اللي قدامنا ده، المفتاح ده يخص السلك او لم السلك، بضغط عليه عشان الم السلك في قلب المكنسه. عباره عن بيبقى راكب على سوسته، السوسته دي مجرد ان انا افرد السلك اضغط على ده، السوسته بتلف تاني تلم السلك تاني جوه المكنسه. عشان انتوا عارفين سلك المكنسه بيبقى ايه، طويل شويه ومحدش يتكعبل فيه ونحافظ عليه. ده بالنسبه للمفاتيح الموجوده في المكنسه. الجزء ده عشان التهويه وعشان الشفط، الجزء ده بدايه تركيب الخرطوم. من هنا الخرطوم له طريقه في التركيب، ما ينفعش ان انا اركبها الا بالطريقه ديت او في الخرق. بنبدا نضغط على مفتاح اهوت ومفتاح الناحيه الثانيه، المفتاحين دول بنضغط عليهم ونبدا نشيل الجزئيه دي كده. لازم ده زرار وزرار، مفتاحين 2 نضغط عليهم نظام سوسته، واحنا بنركب بنفس الطريقه دي بدايه تركيب الخرطوم. طب نكمل شرح الخرطوم. الجزء ده كله قدامنا اللي هو يعتبر الخرطوم ده كده، الخرطوم كله لحد الجزئيه دي. في بداية نهاية الخرطوم خالص قبل الوصلة اللي هي بتاع الفرشة اللي هي بتنضف البلاط أو إنها تنضف السجاد زي ما قلنا، في هنا مفتاح أو زرار. الزرار ده لما نفتحه بالطريقة ديت هنلاقي تحته فيه فتحة، ونقفله يقفل الفتحة دي خالص. إيه الهدف؟ لما أنا أفتح الفتحة ديت والمكنسة بتشفط هواء من هنا، تقوم تضعف الشفط هنا. لو أنا بنضف ستاير أو بنضف حاجة خفيفة ما تشفطهاش في المكنسة، فبيشفط كميه هواء من هنا، والباقي يكمله منين؟ من تحت من هنا. فلازم أنا افتح الفتحه دي عشان يضعف الشفط. اما لو اتقفلت الشفط كله هيبقى من هنا من قدام عن طريق القطع اللي بتركب عشان الستاير، واحنا عارفين طبعا بنفك من الجزئيه ديت ونركب ازاي، هنشرحه دلوقتي. فالمهم ان المنطقه ديت عشان تضعف الشفط كده تخلي الشفط قوي لو مقفول، فلازم انا اتاكد ان المنطقه ديت مقفوله، المفتاح ده مقفول كده عشان يبقى الشفط قوي معايا. بعد كده بنتكلم على الدراع. ادي الدراع بتاع المكنسه كله، يبدا من هنا نخلعه او نركبه بالطريقه ديت، خلعناها وبالطريقه دي نركبه. وبتختلف من مكنسه للتانيه، ممكن يبقى فينا ضغط او ممكن يبقى قلاوظ بنلفه شمال يمين او كبس بالطريقه دي. ده بالنسبه للدراع. بنكمل الدراع ونمشي معانا، دي علقه بتاعته. بنكمل الدراع لو احنا عايزين نفرده، بيبقى فيه واحد زرار زي ده كده، بنضغطه قدام بسوسته ونبدا نسحب الدراع لقدام كده بالطريقه ديت عشان نطول الدراع او نرجعه تاني على حسب ما احنا عايزين بالطريقه ديت نرجعه. دي بالنسبه دي الفرشه. خلاص كده بالنسبه للدراع ده، في منه دراع بيبقى بلاستيك ودراع بيبقى حديد نيكل.
سواء ده او ده مش هتفرق معانا، كل مكنسه لها نوع. بعد كده بنخش على موضوع الفرشه. موضوع الفرشه قدامنا اهيت، الفرشه بنفس الطريقه ديت زي ما احنا شايفينها. الفرشه اهيت كده بتشتغل باركيه او بتشتغل سيراميك بنفس الطريقه ديت، عشان الفرشه مش طالعه او الجوان ده مش طالع بتاع اللي بيلم الاتربه. بالطريقه دي لو انا ضغطت على المفتاح اللي هو ده، المفتاح ده بضغط عليه كده او الزر ده، بدا يطلع الفرشه قدامي ويطلع الجوان الجلد اهوت بارز اهوت معايا، عشان ده يلم الاتربه من على السجاد اللي هو السجاد العالي. لازم يبقى فيه فرش زي ديت وجوان زي ده. لو انا رجعت تاني هتلاقيه رجع تاني اهوت، الجوان رجع بالمستوى بتاع السيراميك. ودي عجلتين اتنين عشان الانزلاق للكف بتاع المكنسه بيمشي عليهم، عشان يساعد الكف يمشي عليهم وينزلق. حتى انا لما باجي اضغط بالطريقه دي كده، ممكن تحت التصوير شويه، وانا بضغط بالطريقه دي، لو انا لقيت ان انا بضغط وانا واقف كده بيمشي الكف بيمسك في السجاد ما بيمشيش، بضطر اريح شويه لورا عشان يحمل على العجلتين دول يساعدوا معايا في المشي. مش ضروره تنيني كابس عليه او كده، لا، ابدا ان انا اريح الدراع كده كده، بريح على العجلتين الاثنين الموجودين دول بالطريقه ديت، يقوم الكف يترفع سنه عن السجاد يعرف يمشي معايا. ما تنيش كبسه كده واجي احركه ما يتحركش، لا، بريح شويه وببدا امشي على حسب الاتربه الموجوده على السجاده. بالنسبه للخرطوم اللي معانا ده، الخرطوم ده كتير او ممكن من كتر التحريك بيتقطع او بينفس. لازم اعرف ان مفيش تنفيذ في الدايره كلها من بدايه المكنسه بالخرطوم لحد المكان ده، المكان اللي انا بكبس فيه وبركب فيه الدراع ده مبيبقاش فيه تنفيذ هنا خالص. او المكان ده اللي هبدا اركب فيه الدراع، او المكان اللي راكب هنا في قلب الكف او في قلب المشط، مفيش، ممنوع يبقى في اي مكان تنفيذ خالص. اي تنفيذ في المنطقه دي كلها هيضعف معايا المكنسه. وكده نبدا نقول نفتح من جوه، نبدا نشيل الخرطوم تاني اهوت. قلنا المفتاحين بس عليهم ونشيلهم ونحطهم كده. الدراع بتاعي كده مش محتاجينه حالا. نبدا نشوف المكنسه ازاي احنا هنوصل لموضوع الكيس وموضوع ضعف الشفط او قوه الشفط. اول حاجه انا عندي الزر هنا بضغط عليه، الزر ده من هنا انا بضغط عليه من قدام، وبرده على حسب كل مكنسه على نوع الزر بينضغط. افتح بسم الله الرحمن الرحيم، افتح كده ابدا الاقي عندي كيس المكنسه. كيس المكنسه الغالبيه بتركب بالطريقه دي، اسحبه لورا كده بنفس الطريقه، اسحب لورا في المجرى بتاعته مجرى اهي، وابدا اشيل الكيس بالطريقه دي بالراحه. التعامل في المكنسه بالراحه. لو انا هركبه او انا بالمره وانا فكه اقول ازاي انضفه او انزل الاتربه اللي فيه. ابدا ادي الجزئيه دي بتتشال متنيه الكيس، ابدا اسحبها على جنب كده ولا كده اهي بالطريقه دي، بس مش عاوزين ننزل اتربه. الكيس اتفتح معايا اهو خالص، بس انا هكمل واسحبها خالص. وبنفس الطريقه الم الكيس كده واركب عليه بعد ما انضفه كويس. ابدا اركب على الكيس تاني، ادخله واتاكد كويس جدا ان هو قفل، لان فتحه الكيس بيدخل اتربه على الموتور وبيعمل لي مشاكل. بعد كده امسك الكيس تاني وابدا اركبه مكانه. عامل سهم اهو، بيقول لك السهم ده يعني لازم يخش بالطريقه ديت في المجرى بتاعته. ابيت الكيس مكانه وابدا احطه في اتجاه السهم لتحت، ابدا ادخله في المجرى بالطريقه دي كده علشان يركب في الجوان، والجوان لازم يكون هنا. معظم المكنسه ومشاكلها في الجوانات، يعني في هنا جوان اهو لو اتقطع يعمل مشكله، في جوان هنا اهو لو اتقطع يعمل مشكله، الجوان اهو موجود يقطع مشكله. لازم كل الفتحات في المكنسه بتبقى لاقيه على جوانات عشان موضوع تهريب الهواء. طب واحنا بالمره جوه هنا عند الكيس بنشوف الجزئيه ديت في مكان هنا اهو برده كبسه، اتك عليه اضغط عليه لتحت واشيل الجزئيه دي كده، هلاقي ان في شبكه وراها فلتر. الفلتر ده ضروري جدا ان انا انضفه اول باول ما يكتمش معايا الشفط. لازما الفلتر ده عامل اساسي قوي من ضمن اللي بيضعف. حتى عليه اتساق عايز ينضف، ننضفه واحده واحده وبعدين نحطه مكانه تاني، هننضفه ان شاء الله كمان شويه ونحطه مكانه، لان ده لو انكتم بالتالي نقول ايه مشكله ده لما بينكتم. مشكله ده ان هو شفط الموتور هنا اهو في الجزئيه ديت، لو عايزين نشاور عليها اكتر واضحه قرب ممكن شويه بالكاميرا. الجزئيه الخرام الموجوده هنا دي الفتحات دي هي دي اساس شفط المكنسه، مفيش هنا شفط. الموتور شغال في الجزئيه دي جوه هنا في قلب المنطقه دي بالظبط. الموتور المنطقه الثابته دي فيها ايه الموتور، الفتحه بتاعت الموتور اهي. فبيبقى حاطط ليه ده هنا الشبكه اللي حاطها هنا، حط الشبكه هنا عشان هو بيسحب اتربه. لو عدى من الكيس دي اتربه ما تخشش على الموتور تبوظه، هتكتم الموتور من جوه. طيب لو الفلتر ده كتم خالص اللي هو حاطه عشان يحافظ كتم، الموتور هيجي يسحب يلاقي الفلتر ده مكتوم، وبالتالي السحب من قلب الكيس مش هيسحب. يعني الشفط بيتم بنفس الطريقه اللي هقول عليها دي. الموتور بيشتغل في قلب المنطقه الثابته، بيشفط من قلب الفتحات دي
الفلتر محطوط عليه، لما يكون الفلتر نضيف بالطريقه ديت واحنا حاطينه اهوت هيشفط من هنا من قلب الفلتر. لو الفلتر مش مكتوم هيشفط. بعد كده المنطقه دي بتبقى مغلقه خالص خالص بجوانات، يبقى مش هيلاقي مكان يشفط منه ولا منين، وده كده مقفول وطالع على بره. هيشفط من قلب الكيس من هنا، هيجي يفرغ هواء هيشفط من قلب الكيس. بعد ما يشفط من الكيس الهواء هيتشفط من هنا، هيتشفط من قلب الخرطوم اللي هو المفروض جاي من بره ويوصل للحته دي. هيفضل يشفط يشفط يشفط، يمشي معايا بالدايره، يمشي معايا يا محمد لحد ما اوصل لحد المكان اللي انا عايز اشفط منه. يبقى اساس فكره المكنسه قايمه على موضوع النظافه. الفلتر ده يكون نظيف عشان الموتور اللي وراه يشفط، يلاقي مكان يشفط منه مش مكتوم. الكيسه نفسها تكون نظيفه، ان الكيسه لو فيها تريبه جامده جدا ده هيعدي الشفط ويشفط من هنا، يجي يشفط الهواء من قلب الكيس عشان يسحب لك من بره، يلاقي الكيس كله اتربه من جوه، الشفط يضعف. يبقى كل مكنس كل مره لازم انضف الكيس كويس جدا من جوه، لو في وبر في اي قطن في اي حاجه في اوراق انضفها. الجوانات اللي بين دي وبين دي لازم الجوانات تكون كويسه جدا وحابكه. لما اقفل دي اتاكد قوي ان الجوانات اللي هنا دي، الجوان ده في جوان موجود اهو، الجوان ده اهو يا جماعه انا طلعته بايدي، الجوان ده اتاكد انه مش مقطوع خالص وان راكب وثابت في مكانه بالطريقه دي اهو. اي فتحه في الجوان لو فتحه كانت صغيره تعمل لي مشكله، لازم الجوان ده اتاكد. الجوان ده بنشتري وبسعر رخيص جدا، بس انا افهم انا بشرح للبيت ليه، وبقول انا ما بشرحش للفنيين والصنايعيه، انا بشرح لكل ست بيت في البيت او كل ملكه بيت زي ما قلنا، وكل حد في البيت يفهم الجهاز بتاعه محتاج ايه. جوان زي ده لو اتشال بالطريقه دي كده اللي في ايدي ده يضعف الشفط خالص، وانت عمال تشغل والموتور شغال والدنيا كويسه، بس مفيش الشفط بيجي من بره، الهواء بيجي من بره. الجوان ده نفس الشيء، الجوان ده قفلنا اتاكدنا تمام. لازم وانا بركب الجزئيه دي في المكنسه اتاكد انها راكبه بطريقه كويسه جدا، والجوان ركب فيها اهو اللي احنا شاورنا عليه من تحت، بيلقى هنا كده يقفل مسام الهواء بالطريقه دي، اكبسه لحد ما يعمل التكه بتاعته اتاكد ان هو تمام. وانا جاي اجرب اتاكد ان الحته دي ما تشفطش، ممكن يكون الراكب هنا في جوان جوه برده داخلي بيتخلع من هنا، المقبضين الاثنين دول بيتخلع، وتبص الشفط فيه ايه، اغير الخرطوم لو في اي خرم ويبقى فيه ثقب بسيط مش شايفه، لازم اراجع هنا كده امسك الخرطوم واحده واحده وابص عليه ما يكونش فيه اي تنفيذ لحد ما اوصل المنطقه ديت اللي قلنا عليها برده تاني، ان لازم يكون الفتحه دي مقفوله عشان الشفط يبقى كله تمام. اي مفصل واي مكان حتى المتحرك ده اتاكد ان ما بيجيبش وما بيسحبش هواء من هنا. بكده يبقى احنا اتاكدنا ان مفيش تنفيذ خالص في قلب المكنسه. كده دي اهم حاجه في المكنسه، وبالراحه واحده واحده ما فيهاش اي مشاكل خالص. طب نقول على بعض اعطال بسيطه في المكنسه برده بالمره. احيانا يقول لك انا باجي اضغط على الزرار ده اللي بيلم السلك ما بيلمش معايا السلك. السلك ده المكان ده مصمم في اي مكنسه في الدنيا مش للضغط بالايد، ده في بقى بلاد بره لما بيعملوه عشان الضغط بطرف القدم، بضغط عليه بطرف القدم، فتخيل ضغطة ايدي مش زي القدم، فخلي الضغط عافيه شويه وانا بضغط، ويكون السلك سالك ما يكونش متكعبل، يجي هنا عند الفتحه بتاعتي دي يكون من هنا كده السلك عامل بالطريقه دي ومتكبب، ما ينفعش يبقى متكبب كده، لازم انا اسلك له عشان افرده كده واضغط السلك يمشي معايا، واسلك له كده يخش معايا عشان ما يبص السوسته دي. وممكن 80% او 50% ممكن تكون السوسته بايظه، بتتفك المكنسه وتبص على السوسته لو حد فين، او فن الصيانه بيجي ايه يركب السوسته دي. المفتاح الثاني بتاع الباور برضو اللي محتاج ضغطه جامده كده يعمل اون تشغيل، والمره الثانيه ممكن اضغط عليه جامد يعمل ايه ايقاف. طب لو ضغطت عليه مره 2 4 عمال احاول ما هوش راضي يشتغل، ممكن بنفك الجزئيه دي عادي بالراحه، بنفكها بالمفك ونبص على المكان ده ممكن يبقى فيه اتربه، هو ده اللي مخلي المفتاح في تحت سويتش بيعلق. السويتش لو علق مع النظافه مع شويه سبراي برشهم مع المفتاح بينضفه وبيشتغل تاني، بيرجع يشتغل زي ما هو عادي. المكنسه مش جهاز ينفع الواحد يخبطه او يوقعه او الاولاد يوقعوه او يدوسوا عليه، ده جهاز حساس باغ خفيف، اي جزء بيتكسر منه وبينفس هواء انسى كده المكنسه تعتبر فيها مشكله، تتكسر تتشرخ خلاص المكنسه البودي بتاعها او الجسم بتاعها ما دام اتشرخ تعتبر باظت وهتترمي كلها. طب ايه كمان عايز اكد عليه؟ عاوز اكد على حته الموتور. واحنا بننضف في البيت ما ينفعش اسيب المكنسه شغاله نص ساعه ساعه، لان الموتور مكتوم، الموتور مكتوم والحراره داخله عليه بالذات في الصيف ما فيهوش مكان تهويه كويس، فالموتور بيسخن فبيتحرق. لا انا ممكن اشغله ربع ساعه واريحه ربع ساعه اعمل اي حاجه ثانيه وارجع اشغله 10 دقائق، كل فتره ربع ساعه نص ساعه اريحه شويه واشتغل تاني. يا رب يشتغل عليها ساعتين 2 مش مشكله، المهم ان انا كل فتره اريحه.
دي اهم حاجه انا كنت عايز اتكلم عليها. في بعض حاجات هنا برضو كنا عايزين نتكلم. ادي المشط الرفيع اللي بينظف الارقام والزوايا، وادي المشط اللي بينظف الستاير. دول جزئيتين اتنين موجودين جايين مع المكنسه اهما. اي ست بيت او ملكه بيت بتعرف تتعامل معاهم كويس جدا وعارفين دول بتوع ايه، بس حبينا نشرحهم. ده ببساطه خالص. المكنسه بتختلف من نوع لنوع، في باناسونيك، في توشيبا، في يونون، في استيراد، في صيني. اي مكنسه تشتغل بس بالطرق اللي قلنا عليها، الجوانات والحفاظ عليها. وكده يبقى شرحنا المكنسه. واي اسئله انا مستنيها في التعليقات وانا تحت امركم. وما تنسوناش بلايك والاشتراك في القناه لو ما اشتركتوش، والتعليقات بتاعتكم تحت امركم. هنرد عليها باذن الله في الاعطال. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.